اي يمه اي. الحكومة الخايسة. اي يمه عسيدي. ايه عليك وياك بالخرزه طلعوا. اي يمه. ام صياده همي. اي. هسه راح نجيب احنا قناص. اي. خلصوا عتاد. خلصوا، لا موجود العتاد، بس اليوم امريكا نزلت من البارحة. ليلة تطلع امريكا ليلة يخنقونا بالفلفل. وديهم دعاوى. لك شلون اعطيك الساتر يا لاق صغير؟ ايش لا اعطيك الساتر لا صغير، لا اعطيك الساتر. ولك يا اخر واحد جيب هالمرة مو فلفل، نب مدفع مدفع نحطه على المرقه وناكل. حجية حجية هذا حجية هذا جسم جسم السفينة. يا بسيط سميت شاتي اليوم ماكو عدس. ولا مرقه السمك اليوم. نفديك يا عراق بالروح بالدم، نفديك يا عراق. والعرب الخضراء لا بل بيها.